سويسرا، واوضح انه سيتم فتح خط طيران مباشر بين الغردقه وكييف باوكرانيا ابتداء من 10 يوليو. معايا على الهواء مباشره السيد اللواء عمرو حفني محافظ البحر الاحمر. سياده المحافظ، مساء الخير يا فندم. مساء النور يا فندم، اهلا بحضرتك وبالساده المستمعين. وحضرتك والله اديتني اكتر من حقي يعني. والله انا ما اعرفش حضرتك خالص ولا عمري اتقابلت معاك. انا يا فندم بنقل صوره واقعيه من ارض الواقع اللي بيتعمل على الارض. انا بتمنى وبنشوف الحقيقه في محافظات كتير، لكن اتمنى ان الكل يشتغل بهمه حضرتك وبهذه الروح الحقيقه اللي احنا شايفينها. البحر الاحمر بتتغير في شهور يا فندم. اتفضل يا فندم. ربنا يبارك فيك يا فندم. هو الحقيقه انا هبدا كلامي حضرتك من جزئيه مهمه جدا، هي جزئيه احنا كنا وقفنا عند ايه؟ يعني احنا كنا وقفنا قبل كورونا حضرتك أيوه. لمعدلات تصل لحوالي 70%. انا عاوز اقول لحضرتك على حاجه انا لاحظتها. أيوه. يمكن في البحر الاحمر بالتحديد، مع طبعا احترامي لجميع الشركات السياحيه ومع احترامي لكل الناس اللي بتعمل بمجهود كبير جدا يعني لان هي تجيب السياحه او كلام زي كده. أيوة. البحر الاحمر يا فندم، ودي يمكن حاجه ما كانتش واضحه قوي، البحر الاحمر له زبون يعني صحيح. يمكن مختلف شويه عن اماكن كتير، وزبون البحر الاحمر بيجي على اماكن محدده هو عارفها. أيوة. وبيجي اذا كان على غطس، اذا كان على سفاري، اذا كان على جزر، اذا كان على حاجه زي كده. الامر ده انا بقوله لسيادتك ليه؟ أيوة. الامر ده يطمنا جدا، وانا يعني بدلل على كلامي بالحوار اللي دار ما بيني وما بين الراجل. أيوة. اللي قال لي احنا كنا منتظرين مجرد ما الطيران يفتح. ده أيوة. مش جاي حضرتك على ان هو شركه ولا سعوديه، ده اوريدي جاي وجاي والده ووالدته وولاده كلهم. فده بيطمني انا شخصيا وبيطمن مصر ان شاء الله وبيطمنا ان السياحه راجعه للبحر الاحمر. ولكن انا بقول هناخد برضو فتره زمنيه ان شاء الله باذن الله ما تبقاش طويله. نعم. لاستعادتها بالكامل. يتوقف هذا على وعينا احنا، والحمد لله المواطنين هنا واعيين تماما. ويمكن فكره وجود الحجر الصحي في مرسى علم ووجود السياحه في نفس التوقيت وعمليه التشغيل وعمليه المرور المستمره وتوعيه الناس، والناس حريصه على ان هي ترجع السياحه ديت. أيوة. فادتني انا على كمحافظ، وساعدوني انا كمحافظ في ان انا اكون جريء وان انا استعيد وان انا اقول اوكي انا جاهز. ايوه ايوه سياده المحافظ، الحقيقه الجهد اللي احنا شايفينه واضح جدا وبالتوفيق، واحنا نتمنى اكتر واكتر منك. يعني لما بيبقى عندنا مسؤول الحقيقه بيعمل بكل جهده بنبقى عايزين، احنا طماعين شويه كمواطنين، عايزين جهد اكتر ومنتظرين اكتر. يا رب يقدرنا وحضراتكم في ظهرنا. وسيادتك ان شاء الله باذن الله البرنامج كمان يجي ويصور عندنا، وباذن الله ده يشرفني. يعني السياحه عندنا باذن الله كمان يعني تعافت اكتر واكتر ان شاء الله. ده يشرفني وان احنا نيجي نعمل حلقه كامله من البحر الاحمر يا فندم. تنور يا فندم، واحنا جاهزين في اي وقت. يشرفني سيادتك. النهارده كمان الحقيقه النظام كان هايل جدا في البحر الاحمر. هطلع بره السياحه واروح للثانويه العامه بقى اللي كل البيوت قاعده مستنياها. نظام هايل جدا كان في دخول الولاد والتعقيم وعناصر الامان والاجراءات الاحترازيه. وسيادتك يعني في جوله قمت بيها على بعض المدارس. المشهد ده بيبعث برساله طمأنه لاولياء الامور. مفادها ايه يا فندم؟ انا قلت لهم حاجه بقى سيادتك عشان نكون متفقين عليه، وهم الحقيقه سمعوا الكلام. قلت لهم ولادكم واولادي انا، فانتوا مش عاوزين انتوا تطلعوا على اللجان عشان تطمنوا عليهم لما يطلعوا؟ طب سيبوني انا هطلع وانا اللي همر وانا هبقى اطمن عليكم واطمن عليهم وابلغكم. فهم سمعوا الكلام يعني. بس هو يعني بالراحه خالص الناس استجابت. ما هو دبلوماسيه حضرتك مع الناس طمنتهم من جانب، ومن ناحيه ثانيه حرجتنا بقى يعني راس المحافظه المحافظ بنفسه بيقول انا اللي هطمنكم على اولادكم. بالظبط. هو رؤساء المدن الحقيقه ناس متعاونه جدا على مستوى ال7 مدن. ايوه فندم. ومجموعه اللجان اللي موجوده عندنا حوالي، احنا عندنا هنا في البحر الاحمر في الغردقه تحديدا 7، سفاجه لجنتين مش كتير يعني. ايوه فندم. راس غارب لجنتين، مرسى علم لجنه، وشلاتين لجنه. فالحقيقه العمليه برضو الكثافه عندنا عشان اكون واقعي
مسافه مش كبيره، والحقيقه الناس من اول يوم كان عندها وعي في حته ان هي تتجمع او تنتظر اولادها. الناس قايمه بدورها بالكامل، عمليات التعقيم بتتم. الاولاد نفسهم اعصابهم بتبقى هاديه وهم داخلين. صدقني انا ما حبيتش اول يوم اخش والناس تقعد تضرب سرايم واروح وامر بالطريقه او بالاسلوب المعتاد ده، لان ده بيوتر الولاد. يعني انا صحيح. أنا الفكره انا مش عاوز اوتر ابنائنا وهم داخلين الامتحان. صحيح. ولا يحسوا ان في حاجه. اتعاملت بروح الاب يا سياده المحافظ. يعني انا هم اولادي فعلا يعني. ربنا يبارك فيك. انا قلت لهم مش محتاجه العمليه ومش مستاهله، احنا موجودين، واي حاجه الصحه موجوده. الناس قايمه في وزاره التربيه والتعليم بكل مجهود. الحقيقه عمليات التعقيم بتتم الحمد لله، فمش محتاجين كل ان انتوا حتى الهلع اللي كان موجود قبل اجراء الامتحانات. الحقيقه في ال4 ايام اللي تم فيهم امتحانات طمن كل اولياء الامور يعني. الحمد لله رب العالمين، وربنا يكمل ان شاء الله باذن الله ليهم على خير، ويطمن اهاليهم عليهم ويطمنا عليهم دايما يا رب. يا سياده المحافظ اشكرك السياده اللواء عمرو حفني محافظ البحر الاحمر، هذا الرجل الانسان